النبات هذا في منطقة تبوك السيكران وفي منطقة الجوف يسمونه البنج. البعض ياخذ منه ورقة ويحطها في براد الشاي ويسقيها أخوياه، يصيبهم حالة هياج وسكار إلى درجة أن الرجل يفسخ ملابسه ويبدأ يرقص ولا يدري عن نفسه. فالحذر منه، وهو يتواجد في منطقة تبوك في منطقة الجوف، وأيضا مرة شفته على خط الساحل تجاه ينبع.